الإنترنت عالم كبير وغامض، وكل طبقة في الإنترنت ليها سر، زي النت السطحي أو النت العميق أو النت المظلم أو شبكة ماريانا أو الطبقة الوسيطة أو الضباب أو نظام بريميرك، وكل شيء منهم بيحتوي على أسرار. طب إزاي الإنترنت بيفهمنا؟ أو مين هو المتحكم الأساسي على الإنترنت؟ وليه أصلا يكون في تحكم في الإنترنت؟ وهل فعلا الذكاء الصناعي ممكن يتطور لدرجة إحنا ما نقدرش إن إحنا نقف قصاده فيها؟ ولا دي كلها خرافات؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو بتاع النهاردة. وفي كمان حاجات أنت مش هتقدر تستوعبها، لأني وأنا بحضر في الفيديو كنت مستمتع، وده اللي متأكد منه إن أنت كمان هتستمتع وأنا بحكي لك على الأسرار اللي موجودة على الإنترنت. الويب السطحي أو النت الظاهري المتعارف عليه ده الجزء المفتوح والمعروف من الإنترنت، وممكن لأي حد يستخدمه عادي، وده من خلال متصفح كروم أو فايرفوكس، ومحركات البحث بتاعته بتكون جوجل أو بينج، ومن خلاله بتقدر تخش للمواقع الإخبارية والمدونات والمتاجر الإلكترونية والمواقع التعليمية ومواقع التواصل الاجتماعي. ولما بتكتب اسم الموقع اللي انت عايزه، فالموقع بيبعت رسالة للخادم واللي بيستقبل منه الأمر، وبعد كده بيظهر لك الأمر على الشاشة، وده بيكون من خلال أكواد وأوامر، والأنظمة بتكون شغالة من خلال بروتوكولات، ودي اللي بتنظم عملية نقل المعلومات بينك وبين الموقع، وده اللي بيسمح لك انك تتصفح. بيعرض اللي انت بتبحث عنه من خلال الخوارزميات، وده بيكون بناء على الجودة وعن السرعة وعن كمان تجربة المستخدم، وده بيكون بفضل عناكب الويب، وهي برامج بتدرس وبتتصفح المواقع وبتخزن محتواها، وده اللي بيسمح للناس ان هي تخزن محتوياتها. اما بالنسبة للامان، ومع البروتوكول اللي بيكون نهايته اس وبيكون فيه حماية كبيرة من خلال البيانات، بيفضل برضه فيه تهديدات زي التصيد والإعلانات وبرمجيات التتبع، فعلشان كده دايما بينصحوا باستخدام برامج الخصوصية أو حتى باستخدام ال VIP عند اللزوم. برغم ضخامة الطبقة دي، ما بتمثلش غير 4 ل 10% من النت إجمالي، واللي بيتبقى بيقع في طبقات أعمق من كده، وما ينفعش لمحركات البحث العادية إن هي توصل إليها، زي النت العميق والنت المظلم، لأن ده بيحتوي على نسبة أكبر من معلومات. زي مثال الويب العميق، دي الطبقة اللي بتقع مباشرة تحت النت السطحي، ودي بتكون مرتبطة بالنت السطحي، وعلى عكس تفكير كتير من الناس، يعني النت العميق مش صعب الوصول إليه، يعني احنا كل يوم بنكون موجودين فيه عادي، وهو مش شيء غير قانوني، لأنه هو بيأمن خصوصيتك وبيسمح لك إنك تخزن عليه معلومات حساسة زي الاتصالات بينك وبين حد، أو حتى معاملاتك الرقمية واللي مش ممكن يعرضوها للعامة، وكمان الباسورد بتاع السوشيال ميديا بتاعك أول ما بتخش الإيميل أو بتخش على الواتساب، كده أنت في النت العميق. والطبقة دي ما ينفعش محركات البحث إن هي تخش فيها، يعني مهما تحاول تبحث على أي محادثات مش هتلاقيها، وده بيعود لأن الصفحات دي محمية بخصوصيات وبتكون محصورة على المستخدمين بس، وده اللي بيتطلب منك تسجيل دخول، وأغلب محتوى الإنترنت بيكون موجود على الطبقة دي، وبيقال إن 90% من المعلومات الرقمية موجودة في الويب العميق ومش اللي في الويب السطحي، مع إن الطبقة السطحية بتكون مليانة بملايين المواقع، والويب العميق بيكون مليان أكتر بالصفحات بس ما بتكونش ظاهرة للعامة، واللي بيستخدموها في كل المجالات من التجارة للطب وحتى التعليم، وأغلب القواعد الحكومية والعلمية موجودة في الويب العميق. وقبل ظهور محركات البحث زي جوجل، كان كل النت يعتبر عميق وما كانش فيه تجزئة زي النهاردة. طب إيه هو النت المظلم؟ النت المظلم ده مختلف عن النت العميق والنت السطحي، لأن هو ما ينفعش تستخدم فيه أي متصفح زي فايرفوكس أو حتى جوجل كروم، ده بتستخدم فيه حاجة اسمها تور، ومتصفح تور واخد رمز البصلة، وده مش مجازا، هو واخد الرمز ده بناء ان تور ما ينفعش ليه اي تتبع، وكمان بيكون عليه طبقات من الحماية زي البصلة، وده اللي بيسمح لك انك تتصفح النت بشكل مجهول، وفي نهاية الرابط بتاعه ما بيكونش نهايته دوت كوم او حتى دوت نت، بتنتهي دايما بنقطة دوت اونيون. وبيستخدموا النت المظلم في تجارة البشر والبث العنيف والتنسيق لهجمات إلكترونية، ورغم صغر حجمه باستخدام النت الكامل، بيلاقي اهتمام كبير من المستخبرات الحكومية ووكالات الاستخبارات حول العالم، واللي فعلا قدروا يقبضوا على ناس منهم زي سيلك رود وألفا باي. بس الدنيا ما وقفتش لهنا، لأن بعدها ظهرت أحداث كتيرة وكمان وكالات تانية أكبر، والأنشطة بدأت تتوسع، ولحد دلوقتي هم شغالين فيها، وكل شوية بيتطوروا، وبيكون التشفير بتاعهم معقد أكتر من المرة اللي قبلها، وبيستخدموه كمان الصحفيين علشان يبوحوا على أي سر ممكن يطلعوه في أي دولة بيكون فيها قمع، وفي ناس تانية بتستخدمه علشان تنشر عليه أي معلومات حساسة ممكن تخص أي شخص مهم في الدولة. والمعاملات عليه ما بتكونش بالفلوس، بتكون من خلال البيتكوين، والعملة دي ملهاش أي تتبع، وده علشان بتديك شيء أكبر للخصوصية، ولو فكرت إنك تخش إليه مفيش أي ضمانات أو حتى رقابة،
وإنك أنت بتتحمل المسؤولية قدام نفسك، لأن هو مليان بالمواقع المزيفة والإعلانات الخبيثة. طيب إيه هي شبكة ماريانا؟ وأصلا ليه مسمينه شبكة ماريانا؟ أطلقوا عليها مصطلح ماريانا علشان خندق ماريانا، وخندق ماريانا أعمق نقطة موجودة على سطح الأرض، وسموه كده علشان ما ينفعش تخشه بأي طريقة، حتى لو استخدمت أي متصفح أو حتى استخدمت تور نفسه ما ينفعش برضه تخشه. ومسمينه بخندق ماريانا علشان هو غامض جدا، وعلى حسب الإشاعات بيقولوا إن الشبكة دي مليانة في أسرار غاية السرية، وزي معلومات سرية بتفوق أعلى درجات الأمن، ووثائق حكومية محظورة بتتعلق بالتقنيات والتجارب العسكرية، وربما الاتصال بالكائنات الفضائية ده لو موجودين، وبرامج ذكاء اصطناعي اللي خرجت عن السيطرة وبتدير نفسها في الخفاء، وقرارات سرية بتدير العالم وبتتاخد في إطار بره إطار الحكومة، وصولا لمحتوى غريب زي كائنات رقمية واعية، وده اللي بيحتاج ذكاء اصطناعي متطور علشان يقدر يتعامل معاها. وبيقولوا إن شبكة ماريانا بتستخدم من كائنات فوق الحكومة زي منظمات عابرة للقارات، أو تحالفات سرية ذات سلطة حقيقية، أو كائنات ليها السلطة على النظام العالمي. وفي ناس تانية بتقول إن غير مسموح لأي بشري الدخول إليها، لأن هي خاضعة بالكامل لذكاء اصطناعي متطور جدا وما ينفعش التواصل معاه. لكن مفيش أي دليل علمي أو تقني بيثبت خندق ماريانا، وده اللي بيخليها أقرب من خرافة رقمية نشأت بين المنتديات وبتعد من الأساطير الحضارية. أما بالنسبة للطبقة الوسيطة، دي طبقة بتكون افتراضية معترف بيها رسميا علشان بتكون بين السطحية والعميقة والمظلمة، وبيقال إن الطبقة دي ما ينفعش إن هي تخفي المعلومات زي الطبقة المظلمة أو شبكة ماريانا، لكن بيطلب متطلبات بسيطة علشان توصل إليها، فعلشان كده بيسموها الطبقة الوسيطة، بمعنى إنك ممكن تخش عليها وتاخد أي معلومات حساسة أو سرية، وبيتطلب منك تقنيات حديثة، وهي بتتطلب منك التحديد الجغرافي والتحقق البيومتري زي بصمة الصباع والعين، وبتحدد كمان نية المستخدم باستخدام خوارزميات ذكاء اصطناعي. والعلماء بيقولوا إن هي بتكون عبارة عن منطقة بيجربوا فيها التقنيات الحديثة واللي ما أعلنوش عنها للناس، زي بنية تحتية بتكون تحت الإنشاء. برغم إن مفيش أي دليل برضو بيثبت إن في طبقة وسيطة، لكن الفكرة بتعكس واقع ملموس زي المؤسسات والمنظمات الحكومية اللي بيعملوا ليها مساحات رقمية واللي بتدار بأنظمة تحقق صارمة. طب إيه هو الضباب؟ ده بيقولوا عليه إن هو حساء الفيروسات، وده بيكون من طبقة رقمية غير مستقرة وفقا لبعض الروايات، لأن هي بتشكل انهيار برامج وأكواد تم نسيانها أو هجرانها بالكامل، فبدأت بالتحلل جوه الفراغ الرقمي، وهي مليانة بالشفرات التالفة والفيروسات النشطة والبرمجيات المهجورة والبيانات المتآكلة. بيشبهوها بحساء بيغلي بأكواد مكسورة وبرامج تالفة، وبقت عايمة في فراغ الإنترنت بلا هدف، فعلشان كده بيصوروها بالنفايات الرقمية اللي طردت من البنية الرقمية، فاستمرت في التفاعل في منطقة غير مرئية. وبيعتقدوا إن التفاعلات دي بدأت إن هي تكون ذكاء اصطناعي خاص بيها وغير مستقر وخطير جدا. وفي الضباب ما بيكونش فيه بوابات دخول واضحة، ولا حتى عناوين للدخول، ولا خوادم منظمة، ولا حتى في حاجة للخوارزميات عشان تفهمها، والدخول إليها بيحصل بالخطأ. وفي علماء بيعتقدوا إن الشيء ده غير موجود، وده تشبيه فلسفي، وده جانب عبارة عن فوضوي وغير محكوم من العالم الرقمي. طيب إيه هو نظام بيرمارك؟ نظام بيرمارك ده مفهوم غامض، لأن هو أعمق وأخطر طبقة في الإنترنت، وبيكون كيان فائق السرية وبيعمل من أعماق الشبكة علشان ينظم البيانات ويحللها، وما ينفعش الوصول إليه أو رصده، لأن النظام نفسه هو اللي بيحدد مين اللي يخشه بناء على معايير هو بيحطها. وبيصفوه بعض العلماء اللي هو ذكاء صناعي متطور، وبيدير الشبكة من الخلف وبيراقب الذكاء الصناعي التاني، وده علشان ما يخرجش عن السيطرة. حارس رقمي أعلى على النظام التاني، وبتربطه بعض التنبؤات الرقمية والتلاعب بالسلوك الرقمي. يعني ما بيكونش الغرض المنع المباشر، لكن بيلعب في الطريقة اللي بيفكر فيها، يعني بيخليك تبحث عن المعلومة من غير ما تفكر. لكن زي المعروف عن شبكة ماريانا أو الضباب مفيش أي دليل عليهم. وما تنساش تقولوا رأيكم في التعليقات، هل فعلا النت بيدار من كيان أو منظمة خفية، ولا كل ده خرافات؟ ولو الفيديو عجبكم تشتركوا بالقناة، ودي فيديوهات تانية أنا برشحها لكم، وما تنسوش تصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام، وسلامات.